تكفون أرجوكم. أسأل الله سبحانه وتعالى من حذف قناة MBC وقنوات الفساد، أسأل الله أن يغفر ذنبه كله، دقه وجله، كبيره وصغيره. أسألك يا ربي أن تحقق له كل ما يتمنى من خير الدنيا والآخرة. أسألك يا ربي أن تجمعه مع أهله والديه في جنات النعيم. أسأل الله من نشر هذا المقطع أن يغفر له وأن يسر أمره وأن يحقق له كل ما يتمناه.